سلام سلام حبايب قلبي، ان شاء الله تكونوا بخير ومرحبا بكم عندي في قناتي ملاك بيكا. واليوم رجعت لكم ب vlog جديد كما شفتوا في العنوان، اول خرجه مع خطيبي. حبيت ندير لكم vlog يكون خفيف، ان شاء الله يعجبكم. ما تنسونيش في ال j'aime و les partages و les commentaires هكذا باش تزيدوا تحفزوني. هنا كنت رحت نشري له cadeau، حبيت ندير له pull، وهنا ما قدرتش نخير، حرت، عجبوني les pulls كامل، mais هو يشتي اللون الابيض. L'essentiel هنا كنت نحوس انا وماما تحوس لي في les couleurs، حبيت ندير له حاجة خفيفة و simple بزاف. L'essentiel البنات عجبني هذا الحانوت، عندكم le choix فيه بالبزاف. كيما شفتوني هنا هاني جبت les pulls بويض كامل وقعدت نخير بيناتهم. L'essentiel عجبني هذا الحانوت، قلت لكم جاي في لانغار، طريق قسنطينه، توال بومبا تاع l'essence. Voilà، اللي تحب دير cadeau لخطيبها ولا زوجها، ولا يكونوا عندي رجال هنا في القناة اللي راهم يتفرجوا فيا حبوا يشريو من عنده سلعه هايلة و les bons prix عجبوني يعني. مهم خيرتو ال pull، ومن بعد هنا الفكرة انه خطيبي كان يهدر معايا وقال لي رايح كي نجي رايح يلبس ال beige وال blanc، سمح يخير سروال beige و tricot blanc فيه noir. حبيت ندير طقم انا وياه، نجيو كيف كيف matchy matchy، راكم تعرفوا الحفايس هذو تاع البنات. هنا كنت نتجول قلت لكم في الحوانت، ايا جاتني في بالي قلت لا غني نلبس كيفو نجيو كيف كيف. خيرت سروال beige و tricot blanc فيه noir كيما هو، ودرت له trench marron باش يجي حاجة مسطوره. انا عجبوني les trenchs هذوك ولاو solde. شوفوا البنات اللي راهم يجهزوا يديروا في الشورى تاعهم اللي راح يتزوجوا، روحوا اخطفوا profitez من ال solde هذا. انا راني نخطف واختي الصغيرة راهي تخطف. L'essentiel ساعة على ساعة نهزو حوايج هكا solde اللي يعجبونا، يعني الشورى تاع الطفلة ما تخلصش، تقعد غير تجهز حتى la fin تاع العرس. مهم هنا كنت ندير له في المبرجه، خطيبي يموت على المبرجه ويشتي يشرب بها الحليب كي يعود رايح يخدم الصباح. كانت ديرها له ماما. المرة هذه يا قلت له اول مرة راح نجربها نديرها لك، يا درا كيفاش تجي. قلت له ما تضحكش عليا، ما على بالش لي تجي مالحة ولا تجي محروقة. المهم جربتها وخلاص وما خليتهالوش في خاطره، الحمد لله يعني عجبته، كي كليها عجبته وقال لي راني نفطر بها. مهم يا البنات من هذا الفيديو حبيت نعطي لكم فكرة برك، profitez ال maximum في فترة الخطوبة، تعرفوا على بعضكم، شوفوا وش يساعد الجهة الاخرى. سما الا عدتي انتيا الطفلة شوفي خطيبك وش يساعدو، وش يحب وش ما يحبش، حوايج اللي تتفاهموا عليهم على الزواج خاطر اخرى. وإلا عاد انت يعني راك تتفرج في الفيديو تاعي ثاني، حاول تتعرف على خطيبتك، شوف وش تحب وش حوايج اللي ما تحبهمش. Profitez في فترة الخطوبة parce que هذيك هي فترة التعارف. مهم هنا خدمت باطا تاع شيكولا، الا شفيتو عليها اللي درتها في الخطوبة تاعي، عجبته خطيبي. ايا قلت بمناسبة عيد الحب نخدم الشيكولا هذه، جاتني حمراء وفيها شوارب وقلوب و love، هذيك هي طاحت سوا و même temps عجبتني بالبزاف. اللي تحب تخدم تبعث لي في الانستغرام، نبعث لها ال numéro تاع هذه الطفلة اللي تخدم الشيكولا. انا عجبتني la farce تاعها تهبل وبنينه. انا كل مناسبة نطلب باطا وناكلها، تهبل تهبل، ما ندمتش عليها. المهم هنا بعد ما شريت له ال pull صورته لكم، خيرت له قلت لكم la couleur blanc راح يهبلني عليها، يشتي بزاف ال blanc، فيه design خفيف وخلاص. المهم le geste ديال البنات، ساعة لساعة مدوا بعضكم هدايا هكا خفيفة اللي تبدلوا هذيك la routine، parce que شغل هذوما الحوايج اللي يخلقوا جو بيناتكم. المهم هنا كيما راكم تشوفوا فيا راني نوجد له في الحوايج. هنا جبت له ال pull تاعو باش نخبيهولو، درت له المبرجه، درتها له في الباطا، وهذاك ال pâte pâtisserie وال gâteau تاع الفاتحة تاع اختي خبيتهم له، قال لي خبي لي سهمي. المهم هنا الصباح قبل ما يجي خطيبي كان في الطريق. والحمد لله بعد معاناة باش جا. خطيبي كما على بالكم يسكن في بيتنا ومع الخدمة و la pression، راكم على بالكم كيفاش ما نتلاقاوش مرة، من ذاك نتلاقاو خطره ونتلاقاو غير يوم هكا، يجي يخطف يوم في ال week-end تاعو نتلاقاو وخلاص. مهم خير من والو. وهذه هي هنا صورتكم l'outfit تاعي، قلت لكم خيرت la couleur beige على جالو باش كي نجيو مع بعض. هذه هي basket كان عندي من قبل، درت شوية مكياج، راكم تعرفوا البنات حنا نشتيو هذو العفايس. وشيني ثاني راح نشكركم بزاف بزاف على تفاعلكم في الفيديو اللي فات تاع الخطبة تاعي. بسم الله ما شاء الله علينا، كاين عباد جدد انضموا لقناتنا، نقول لهم مرحبا بكم. كاين تعليقات ايجابية بزاف، ماذا بيا في الفيديو هذا زيدوا علقوا لي وبارطاجيو الفيديو تاعي، ديروا لي les j'aime باش نزيد نتحفز ونبارطاجي معكم les vidéos. اللي سقساوني على جهاز وعلى شورى ومنا ومن هي، يا مالك صورينا ويا مالك هكذا، بربي ان شاء الله اليامات الجاية راح نحاول نبارطاجي معكم وين راني نشري الشورى تاعي. المهم هنا بعد ما جا خطيبي، شوفوا حبيت نبروفيتي في الوقت ونقعد معاه ونقصر معاه، فهمتوني؟ سما ما حبيتش نصور بزاف، صورتكم لقطة ولا زوج هكا باش نوري لكم برك l'outfit تاعي انا وياه. هنا كنا نتغداو، شوفوا عقبنا journée تهبل تهبل، كانت تلاقينا بالحد le 18. انا هذو المواعيد هي البنات نشفي يعني وما ننساهمش. المهم هنا كي خلصت la journée تاعنا وكنا مروحين، الوقت ثم ثم يعقب سبحان الله، ما قعدناش بزاف مرة. المهم جاب لي cadeau. هنا كي عاد مروح، اصعب لحظة في اليوم كانت حكمتني يا البنات هذيك البكيه، حكمتها وما حبيتش غير نقول له باك هكا باش ما نقلقوش، على بلي موش بيدو كون صاب يعني يجي ويتلاقى بيا. المهم الخدمة تاعو هذه هي الخبزة كما نقولوها. هنا بعد ما روحت وهنا حبيت نوري لكم كادوات اللي وصلوني. اول cadeau جابته لي سلفتي العزيزة ربي يحفظها، نقولها ميرسي بزاف بزاف على ال cadeau. قالت لي جبت ال cadeau هذا لطاطا حسيمه. اول حاجة قالت لي انا متابعه لها، وجات l'anniversaire تاعها كان 10 فيفري، وزيد قالت لي على جال رمضان ومنا جابت لها بخاره ودرت لها اسمها حسيمه GTF. عجبتني بزاف بزاف، ديكور هكا في الطابله تاع الصالو في المايده جاي يهبل وجاي يعني خرج على الصالو تاعنا. مهم وال cadeau الثاني هذا نسيبكم اللي جابه لي، نقول له ميرسي بزاف بزاف ربي يخليك ليا وما يحرمنيش منك. هذه الريحة كما شفتوها عجبتني وجابها لي من قبل، كي خلصت لي زاد جابها لي. المهم هذوما الحوايج اللي جابهم لي، ستيتيش راكم تعرفوا دوكا ولا tendance، خواتم على بالي نشتي les accessoires، maquillage، chocolat، جاب حوايج اللي نشتيهم انا. المهم وصلوني بزاف ميساجات هكا شغل اللي يسقسيوني يقولوا لي مالك زواج عن حب خير ولا زواج عن تقليد، تسمى واحد ما تعرفيهش ويجي يخطبك ولا واحد تعرفي عليه قبل الخطوبة. انا نقول لكم يا البنات والله غا كل شيء بالمكتوب، وكل وحده وواش مكتب لها ربي. في زوج ناجحين ويقدر في زوج يكونوا فاشلين. سما رانا شفنا في العائلات تاعنا، شفنا في المجتمع تاعنا، كاين اللي يتزوج عن حب وتكون حياتها مليحة، وكاين اللي تتزوج عن الزواج التقليدي سما ما تعرفوش وتكون الزواج تاعها ناجح، والعكس صحيح. سما حاولوا ال maximum انكم تتعرفوا على بعضكم قبل الزواج، هذا ما كان ميهمش الى فترة الخطوبة ولا قبل. وكل عيلة وعاداتها وكل عيلة وثقافتها، كل عيلة والتخمام تاعها. ما نقدرش كيفاش ننصحكم ونقول لكم تزوجوا عن حب ولا تزوجوا عن تقليد. هذه هي، حاولوا تتعرفوا على بعضاكم، تتفاهموا، حاولي تكوني زوجك المستقبلي يكون صديقك قبل ما يكون راجلك. حاولي تحكي له على مشاكلك، ماشي يعني مشاكل اللي يكونوا هكا شغل ما باليش كيف ماشي. مهم حاولوا تكونوا صريحين مع بعضاكم، ما عجبتكش حاجة فيه في التعامل تاعو قوليها له عادي، même هو يعني رجال اللي عدتوا تسمعوا فيا نفس الشيء، يعني هذه من الجوايه اللي في زوج. حاولوا فهموا بعضاكم، حلوا مشاكلكم بين بعضاكم، ما تدخلوش البعيد بيناتكم، لا اهل الزوج لا اهل الزوجة، لا العباد اللي منهم من صحاب، يعني صحابات الطفلة ولا صحابات الطفل. حاولوا ديما مشاكلكم حلوهم بين بعضاكم، حاولوا المشاكل هذو حلوهم في الساعة هذيك ولا في الدقيقة هذيك، ما ترقدوش وانتم زعفانين من بعضاكم، parce que كما نقولوا مشكل وتزيدوا تخليوه يفوت اليوم هكا شغل يولي يكبر ويوليو في مشاكل كبيرة. هذه هي، ان شاء الله يكون عجبكم ال vlog. حبيت ن partager معكم حاجة خفيفة، ما بقى لي غير نقول لكم مع السلامة، الى الملتقى ان شاء الله.